السلام عليكم، سيف فيصل معكم بالحلقة الأولى من سيرفر ماي كرو. أخيرا أخيرا يا عيال راح أدخل سيرفر ماي كرو. طبعا شغلت ال face cam عشانكم، والحلقات الجاية كلها راح تكون face cam، وبإذن الله راح تشوفون محتوى مختلف تماما عن بقية الشباب. بسم الله، خلينا ندخل. لا تطيح لا تطيحني لا تطيحني لا تطيحني. okay خلينا في اول نشوف. واحد لازم نجيب راسه. انزل انزل فيصل. الله يقلع ابليسك. شوف عادل كيف يعامل الضيوف، شوف. انا اوريك، انا اجرب، انا اوريك يا عالم. وين المويه؟ دقيقة. عادل هنا. يا عمي طب ما يحتاج مويه، طب. يسرق في السيرفر يا عيال. اي لازم نركب كاميرات. يا عيال بموت يا مبدر، راح يطق، بموت. يلا يلا يلا، let's go let's go. طيب ليه مسكين والله. اخ لا ما في حبه لا زايدة. تدف يا بزر، لا تدف. لا لا لا. نام نام هنا يا عيال. السلام عليكم، هلا والله شباب، كيف حالكم؟ اخوكم ريا اسم زد. اليوم عندنا خبر مهم جدا جدا جدا، خمس اعضاء جدد انضموا الينا في سيرفر ماين كرو. اهلا وسهلا يا شباب. هلا، let's go يا حبيبي. ترطيع ترطيع، nice. ولا لا لا، بموت بموت يا عيال، لا يطق بالسيف. طيب خلونا نبدا. يلا. اول شيء اهلا وسهلا ريل، كيف حالك؟ الحمد لله، كيف حالك انت؟ السيرفر، وانا متاكد تسلم، ان في تسلم، تصاميم نورك. خرافية وشغل مرتب في السيرفر. بإذن اهلا وسهلا يا ايش ورود ريان، خذ كروكون يا حبيبي. من البداية رشوة يا شباب، في رشوة. تعودون على هذا. لا احب. لا لا، بس اول يوم دلعهم بس. بخاف يطمعون بعدين. فيصل لا، اهلا لا. وسهلا يا فيصل، حياك الله يا فيصل. الله يحييك. الشباب المبدعين في ماين كرافت، حياك الله منورنا. بير اهلا وسهلا، حياك الله. اهلا في سيرفر وسهلا، ماين بحييك. كرو. واضح ابداع. كلاود جيمر بإذن اهلا الله. وسهلا، حياك الله يا حبيبي، اهلا وسهلا. مشعل اهلا وسهلا، حياك الله اهلا في سيرفر اهلا ماين يا هلا يا هلا. طبعا هذا الشباب حبيبي، حبيبي. المبدعين بينضمون معنا ان شاء الله، بتشوفون ابداع خرافي. قنواتهم باذن الله بتحصلونها في ال description. فالان في هديه من عادل. وين عادل؟ حلو. تفضل تفضل أوف، تفضل. أوف. في هدايا. هدايا بالدور يا عيال، ايش السالفة؟ شباب الدور، بسم الله شباب. الرحمن الرحيم، استلموا هداياكم يا عيال، الله. كل واحد ياخذ اكل. كفو كفو. حبيبي حبيبي. let's go يا حبيبي، جزرة ذهبية. nice، okay. اخذتها كلها. عاد تصدقون يا عيال، تدرون انه امس كان يوم ميلادي، يعني ما حد اعطاني هديه. اما إيه. زيادة، يلا. جزر زيادة. يلا يلا جزر خذ. المشروم زيادة هديه. ما في ولا جزر، كلها شفتوها انتم. اسمع اسمع، تفضل هذه هديه لكم. طبعا كل واحد له نفس الهدية، تفضل. اوه. ايوه عادل عادل. تاك diamond. رجع. ما جاني شيء، رجع. دقيقة. يا عيال نتقاسم ولا ايش الوضع يا شباب؟ لا لا اصبر، واحد تعال ستة. امسك. كل واحد ستة، ايه. okay انا اخذت خلاص، انا اخذت هديه. ما شاء الله. الله هذه انا ما الهدايا. اخذت شيء. ابو احنا الا اخذت. ما في شيء خذ لنا. هذه خذ هذه. يلا يلا عبادي اطلع. لا هذه خلاص طفشنا منها. الله يا عيال، انا ما قد شفت netherite. طيب يا شباب يا شباب، فعالية بس للاعضاء الجدد، بس الخمسة اللي جو الجدد. ايوه. okay يلا مشينا. ست شلكرات، تعال تعال فين تمشي، تعال هنا. في ست شلكرات بهذا الشكل في ال spawn. okay okay. اي واحد يلقى shulker ذا بهذا اللون Let's go. ياخذ له. oh my god. تعال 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 بسرعة بسرعة. شباب اللي يلقى shulker، اللي يلقى shulker ياخذ له يقول. لقيت لقيت. لقيت واحد. oh damn. تلعب عليهم انت. وينه؟ مين سرقوا؟ مين سرقوا؟ في أنا لقيت netherite. واحد. انا اخذت انا اخذت. لقيت في انا واحد. قاعد ادور يا عيال يا عبادي سبيد. شفت شيء يا شباب؟ ما ابغى اتكلم انا، بس في واحد عند بابة النذر يا عيال. إيه، انا اقرب واحد. اخذ الثاني. دفني دفني دفني. هنا. okay. ولا طيران، ونوع طيران يا شباب، ايش السالفة؟ غريب لا ترى ليه ايش تبون انت؟ وينه وينه وينه؟ الواحد اللي ما حصل هنا هنا. يا حرامي رجع يا حرامي. وينه يا عيال؟ كلامي كفو كفو. يا حرامي يا شباب. حطيت رجعت. إيه، اما كان مكسر يا بزر. رجع رجع يا وسخ، والله سرقة رجع. عيني عينك هذه. رجع رجع، ما اتفق معي شيء، رجع والله ما ترجعني يا كلاود ولد. ما حصلت. ايوه وين بتروح عادل؟ متى بتركض؟ ترى اعرف بروح منطقتك انا اوريك دقيقة. يا عيال يا عيال، عندي تساؤل، لو في يوم من الايام كذا دخلت وما لقيتوا البيت ذا، ايش يصير؟ ما نلقاك بعدها بالسيف. يا طب ممكن واحد ينزل ender chest احتياط بس. موجود هنا. في هنا هنا ورا. ولا اصبر كريم، اصبر خليني كريم، افتح الصندوق ذا. بسم الله. الله، ايش في صندوق ذا؟ ولا يعطيك العافية والله فاصوليا. ايش لقيت؟ ايش لقيت؟ وراك، fireworks وحبه netherite. خذها ايريل. يلا عيال، من عنده هدايا؟ خلصت هداياكم؟ بقي انا. اسمع، عندي اجل. يا فيصل. هذا مين؟ هذا مين؟ هذا مين؟ هذه لبيوتكم، ها، لبيوتكم عشان ترجعون. أيوة. الزون هذه. تبي يا شباب، يا شباب. شوف. تبي اصبر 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 اصبر. وراك، لا. عارف okay. هذا ال waystone عشان وش الحيوان ذا؟ okay، okay. رسمنا. هنا. تعال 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 تعال. طيب شباب الجدد الخمسة. هذه رشوة ترى. طيب وين؟ انا معي واحد. تعالوا، شفتوا جزيرة الكنز حقتي؟ دقيقة، من اللي قاعد يتكلم يا عيال؟ انا مضيع. اي. أنا عبد الله، عبد الله. أنا كلاود، okay. كلاود، أنا. wanted. سم. جزيرة الكنز حقتي في كنز واحد موجود الى الان، وهو اعلى شيء، اعلى جائزة للحين ما حد اخذها. انا حطيت 6 shovels موجودة هناك لكم، محاولات اللي تبونها، اللي يلقاها اول هو اللي ياخذها. ايوه. وين جزيرة الكنز حق؟ وين الجزيرة طيب؟ تعال من هنا. لطي اصبر، لطي دقيقة يا شباب. يا طير ولا عبد الله تعطيهم فعاليات وحنا لا. اي والله ما سحب حد خذاها علينا يا منكم. عبد الله. ما حد خذاها منكم، ايش تسوي؟ انا عضو جديد دخلت معهم. ايه قصدي لا. جوائز wanted عاد مو طبيعية ترى. والله تعال، جوائز. وصلنا. يلا يا شباب، كلنا ايش رايكم؟ اوه. شوف، اضغط وكل واحد ياخذ من الزر هذا، يضغط الزر هذا وياخذ shovel. ايوه. يا اخي لا انت شبيبة. بالدور بالدور. واحد واحد. والله زحمة، ايش ذا؟ يا شباب، أيوة. اول شيء واحدة، شيء واحد. استنى، ابدا مع بعض، ابدا مع بعض. اللي اخذ طيب نكسر يا عبد الله، وش تسوي؟ وين انتم الحين؟ 6 موجودين؟ تعالوا هنا هنا. دقيقة دقيقة دقيقة. اللي مو مشارك خليه ياخذ high ground. اللي معاه shovel ين يعطيني واحد. امسك يا كلاود، امسك shovel. طيب يا عبد الله، عبد الله. هلا. هل نكسر في كل الجزيرة يعني ولا في مساحة محددة؟ بس ترى بحدود الجزيرة، لا تطلع برا. تكسير عشوائي. okay. بعشوائيه جدا. يلا. انا اقول لك نصيحة، انزل 4 لا، لا. بلوكات تحت بس. طب ما عندي يلا. pickaxe، كيف انزل؟ بسم الله. اكسر الشجرة ذي عادي؟ حصلته. لا حصلته مستحيل. ولا شيء. what؟ مع السلامه، ما بلوكين على تحت، بس بلوكين من اول بلوكين. وين لقيت؟ مستحيل. والله حصلته والله. ايش فيه؟ طيب ايش فيه؟ والله محظوظ. okay، اجل طلع في جائزة ثانية، هذه الجائزة الاولى. يا ساتر، يا رب القاها، يا رب القاها بسرعة. كمل، يمديك يمديك. اسمع، بفشخ خشب، انا بفشخ خشب. عبد الله، في وقت محدد ولا ما في يا شباب؟ ما في، خلينا نعطيهم 5 دقائق، ايش رايكم؟ تمام. يلا 5 دقائق، ببدا احسب الحين. عبد الله، واحد سوى crafting shovel جديد. انا انكسر. Oh my خشب God. الله وكيلك. الشجرة هذه راحت يا عبد الله. لا، بينكسر ال shovel يا عيال، والله قهر. انا انكسر. عبد الله تكفى لعبنا. يا عمي انقلع انت، انقلع. واحد قريب مرة، اقسم بالله. ايوه. هذا انا صح، انا صح. مين القريب؟ ما راح اقول مين. فيصل قاعد يكسر يا فيصل. والله بكسر يعني، بيخلص بينكسر ال shovel حقي يا عيال. كمل تحت، طيب اكسر اللي اللعبة تحتك. كذا، اللعبة كذا. طيب. Okay، يلا معليش يا شباب، ما تدري يا شاف الواحد. توقعت انه بالله عليكم. يا عيال، فقر فقر. اسمع عبد الله، 5 دقائق، اذا ما جابوها احنا نطب. ايه. خلاص بكسر بيدي يا شباب، خلاص. لا والله نمسح الجزيرة يا حاج. efficiency اي بي. نحتاج beacon، نزلنا ال beacon. تمسح ام الجزيرة يا عبد إيه، لقيت شيء. اوه، خط. ايوه هذه. oh my god، let's go. فيصل لقاها. 14 block. 26 coal coin من ال right يا عيال، الحمد لله. دقيقة، خل اطلع يا عيال، احد يدف. كلمة بس هذا- كلمة على فوزك بالجائزة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، حبيبي، والصلاة انا اخذت والسلام. ال diamond ترى. مين اللي فاز؟ احب اهدي فوزي يا شباب اها، ملعوبه، واضح واضح. لاعضاء ماينكرافت. خلاص كذا خلصت الجوائز. ايه. شباب. والله ما أدري. تعرف النص بالضبط، تعرف النص. يلا يلا، والله جاي ما جاي، let's go. اوه، يلا يلا، جايكم. فيه يا عيال. والله النص بعيد يا شباب. يبي ياخذ روز، يبي ياخذ روز تكلم. يعني لا تطيرون قدامنا زي كذا، والله ننقهر ترى. غبنا ها غبنا. والله نطالع. اعطيتها light ترى انا. التيس حق منو؟ والله عبد الله صراحة دلعنا. انا شريت التيس. ايوه. إيه، صح، وراك وراك وراك. نشوف ايش في جوة ال shulker طيب. شاركونا دراسة والله عبادي. كلاود تفضل. واحد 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 اصبر. لا بس لا بس لا لا تفضل. هذه هديتي يا عيال. هدية. اي هديتك ما شاء يا الله. عيال ما يحتاج ترى نكسر. ولا وش ذا الهدية الخرافية يا شيخ؟ انت القاضي حق المكان صح؟ جيب- جيب يا- تعال تعال شكر بالنص، تعال مين ذا؟ بالنص شباب. سرقوا مني حرامي. تعال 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 شباب. خلاص حقك. الامور الحين ما حد يحتاج انا اخذها صح؟ اي خذ خلاص. طيب الشباب الجدد فيصل وكلاود وبير وريل ومشعل، تعالوا تعالوا تعالوا. يلا جاي جاي. okay. في مكان تحتاجونه مرة هالفترة، تحتاجونه مرة لان في حرامية في السيرفر، خصوصا واحد اسمه عادل، انتبهوا منه. ها؟ okay. الله يعيننا من الحرامية ذيل يا اخي. وش جاكم الاعصار، جاكم الاعصار. ايوه. هذه المحكمة هنا ال chest لا يردكم الا الكتابة، اي واحد تعرض لكم، اي واحد. انا في واحد تعرض لي تو ترى دقيقة الآن بكتب. اكتب على طول ما عندكم. بكتب قضية انا. طيب دقيقة ما عندي كتاب. شباب تعالوا تعالوا الخمسة، تعالوا تعالوا. هنا فيه صندوق خاص بالجدد، تفضلوا خذوا منها اللي تبغون، اللي تبغون، كلها اللي تبغون. الله والله ما شميت منك. الاعضاء الجدد تعالوا تعالوا، في فعالية حلوة تعالوا. صندوق فاضي. ايه تكفى، خلينا نشوف الفعاليات وين. عندكم 60 ثانية. ايوه 60 ثانية بالضبط. أيوة. تاخذوا بس من متاجري الشيء اللي تبغوه، اي واحد يوصل متجري يعبي ال inventory بالشيء اللي يبغاه. okay let's تعالوا go. تعالوا تعالوا دقيقة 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 دقيقة. تعالوا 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 شباب، بس متاجري، بس متاجري. طيب اعطيكم اياه من الاخر. اللي يبغاني يغش يجي، اللي يبغاني يغش يجي. وينك ريان؟ ايش السالفة؟ لا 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 تكفى تكفى ريان 60 ثانية تكفى. بدت، 60 ثانية بدت. هالجهه انا ما ادري، هالجهه عاد دور هالجهه، هذه طب الجهة. ايش انا ما ادري، انا ما firework ادري، firework firework. انا ما ادري. okay جابوا واحد. لا ال firework. اوه ايش السالفة يا شباب؟ لا راحت الستاكات. لا. help رجعوها. okay طيب لا لا قلت ياخذ كل شيء. ناخذ اي شيء يا رجال قدامي، ما اخذت شيء، ما لحقت اخذ. باقي ثلاث متاجر شباب. ويت يا شباب، لقيت المتجر، متجر فاصوليا قدامي. ايش هو قول لي عشان لا تزرف. ال wheat. لقيته. اي ال wheat ال wheat. ايه ما عليه ترى لا. خذ. لا لا تك عنده في حرامية الحين. لا سرقته. وينك؟ ما سرقت التسع ستاكات. في واحد هنا. خلصت ال 60 ثانية خلاص. سرقته بس. اوه خلصت 60 ثانية، ما اقدر ازرف. خلصت 60 خلاص ثانية يا شباب. اقدر اخذ قصدي. يا شباب بعد من عنده فعاليات؟ يلا يا ليل let's go. فعل من عنده؟ جازم من الواضح. في بيت هنا اللي يصور يكسر واحدة. اوه حلو. اوه الحين المفروض ينكسر نصه لان كلنا نصور. يلا يلا شباب نبدا، كل واحد واحدة يلا. واللي ما عنده pickaxe بقى. وش؟ تعال انا اعطيك، تعال فينك؟ يلا بسم إيه، الله. هذا pickaxe. لا تكسر ب stone، لا تكسر ب stone. بكسر عنكم، بكسر عنكم. فيصل تعال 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 فيصل، انت لحالك تعال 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 فيصل هنا. وينك؟ مضيع. إيه، okay هذا انت معليش. يلا بسم الله. تعال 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 هنا يلا. الحالة بس. اوه block ال diamond يا حبيبي let's go. اكسر اكسر. اسمع. يلا كسر. ولا لا لا لا. شباب عندك شباب. لا قاعد يرقص هنا. عرضه هذه لا. اللي تبيه. ال block حقتي بالنص. ايش العرض السيء هذا؟ عبادي. لعب بيني وبينك بيني وبينك. يا عيال تكفون خلونا نخليهم يتضاربون يا عيال. نبي نشوف. والله. اي والله شوف حرب. لا يا عيال حنا اصدقاء يا شباب، ما بيننا مشاكل ولا نتضارب ولا. حلبة عادل. لا في لازم ولا حلبة speed، اي واحدة. speed. يلا speed. اوسع إيه. حقك يا لا حق speed، ما عليك وخر انت. شباب الباقيين تعالوا كلكم فوق، كلكم فوق. فوق، إيه. هذه تعال فوق هذه. يلا خلينا نشوفهم. ما عندي دروع. طيب اتود ايش فيك مضيع؟ هنا قدامك. هاي يا عيال في جائزة اللي يفوز ولا؟ جاهز البطولة. تدخل في على طول على النهائي، على طول على النهائي. ولا يا ساتر نهاية على طول يفوز يا على شباب. كيفي حطيت قانون Speed عندك الموضوع. لا تصفيات. تروح يباري ريفركس. ربع النهائي على طول. حلو يلا. ممتاز يا شباب. لا نفس Squid Game عرفت؟ اي بدون تخريب يا شباب. yep. بدون تخريب بدون تخريب بدون تخريب. انا ما خربت انا ما خربت. okay. اعزائي المتابعين حياكم الله في بطولة free for all لل PvP مع اتود، كلاود، بير، وريل وفيصل. الله يحييك. يلا يلا. يلا. طيب. نبدا. الفايز راح يدخل في بطولة ال PvP لسيرفر ماين كرو، وراح يدخل ربع النهائي على طول يا عيال. يعني لا. الجائزة Let's go. الجائزة تعتبر اكبر جائزة في السيرفر، اللي يموت راح يطلع على طول. حلو. 3 2 1 fight. Let's go. يا عيال في إيه، أغراض من في فين النص. جبت ال bow؟ خذوها يا عيال اغراض في bow في الشنطة، في ال bow في الرجال. طيب. ايوه fight بين بير بس وريل. جاب يا عيال. اصبر اصبر اصبر. تعال. Diamond، مع سيف diamond. أوه، ريل فاز على Let's go. فيصل. ريل، فيصل كم قلب ومشعل، فيصل ومشعل، فيصل ومشعل. غير رايه معنا في الكمين. على ريل. لا لا. يا عيال دقيقة. Diamond حرامي. يلا يلا نهائي نهائي. فيصل وريل. Oh my God. يلا يلا. لا القهر يا شيخ. مين جاب سيف diamond؟ انت. يا مشعل. اي والله من هذا المطنوخ. اللي قتلني مو أنا. قتلني بسيف diamond. لا لا. مشعل ادفع لي 20 crew coin، ليش غشيت؟ انا اللي يبي روس يا اصل الاعضاء عيال. الجدد على السوم. انا اعلمكم كبير ايش ومشعل. الهرجة يا عيال. الشاشة عندي كانت ابيض واسود فما كنت تعرف. عمى الوان عندك صار الحين. رسميا ريل ادخل الى البطولة. وعندنا قبر هنا يا عيال، كسر خلينا ناخذ اغراضي يا شباب. لافا اي. يا كلام يا بس نظرية انقصت يا عيال صحيح. كسر كسر، قاعد تشوفني كسر بيدي. كانها انقصت يا عيال. يتنمرون عليه مسكين والله وصل. والله سخين يا اخي. اي. هذا عادل ولا عادل عادل ترى. عادل مرفوع عنا يبدا. القلم عادل، مرفوع عنا القلم. ماي هو يقلدني. هو يقلدني. يقولوا. طيب يا عيال الان اروح واسوي مشاريعي انا الحين ولا كيف؟ اي خلاص. Welcome يا فيصل. منور فيصل، شلونك؟ شو اخبارك؟ منور والله. نوركم يا عيال، نوركم يا عيال. شوفوا انا ما اعرف ولا شيء، ما اعرف. الله يقلعك يا وسخ، قاعد تسولف مع التيس هذا. انقلع من هنا. لا حق لا مين لا، ذا؟ حق الناس، حق فيصل. الناس. اوه معليش معليش معليش. ذبحته سيفر عندك ينحذف. طيب اربطوه يا شباب. المدير هذا. هسه فيصل خلنا ناخذ لك لفه على ال spawn، توري متابعينك وتوريهم وش سيفر ماينكرو. تعال فوق. اي والله ابيكم تعلموني يا عيال كل شيء. عندك شيء تقدر تطير انت ولا ما تقدر؟ عندي fireworks. اي تعال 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 فوق، نبي نروح اللعبة ذي. تعال. ايوه. اللعبة لعبة مين ذي يا ما هي صعبة. هذه لعبتي يا فيصل. اصبر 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 ريال، في مشاكل هنا. بموت بموت والله بموت يا عيال. دقيقة اصبر اصبر اصبر، اصير مهارة. اصبر كذا بعدين. ايوه. عطنا جلنت. فوق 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 فوق. اوه في سلم هنا. يا والله بموت والله. ايش السالفة؟ دقيقة والله لا اضبطها، والله لا اضبطها. طلعت لعبه صعبة انك تطيرها بال elytra. حتى بال elytra ترى صعبة ها. يا اخي ال elytra يعني مو مرة يا شباب. ايوه. ترى نمت، ترى ما في طريقه تجيب فيها دروعك، اقول لك من الحين. اوه سبيد، تدري اني اخذ دروعك من ال الزارع تروح حق البطولة. Oh my God يا شيخ، قبري وينه؟ والله ما ادري والله اختفى. يا عيال تكفون يا شباب. تحت تحت تحت. وش ذي ال elytra ذي يا عيال؟ معليش انا توني جديد في ال elytra والتحديث الجديد ذا، فان شاء الله اضبطها يا شباب. خلاص خذها. ما نبي. انت ما عندك سلم، انت ما عندك سلم. تعال تعال نبدا من هنا، تعال نبدا من البداية. تعال عندك هنا لعبه ذكاء، هذه بتمحط عادل فيها. ايوه شوف. هذه لعبه عشان تفوز لازم تسوي حاجة من الصور الموجودة هنا. شوف مبدئيا سبيد، انا يعني احب العاب الذكاء، ان انا الصراحة اشوف نفسي ذكي. العاب الذكاء لعب ذكي. سبيد لعبتك ذي هل احتاج مثلا team واحد معي ولا ضدي ولا شلون؟ لا شوف هي سولو، هي شفت الازرار اللي فوق؟ ايوه هذه الازرار اللي هنا لازم تيجي تضغط عليها. لو يا وسخ ابليسك. الله يقلع ابليسك. Oh my God. الحين كيف يجيب اغراضه؟ مين الكلب مسوي فخ انت هنا؟ يلعب ابليسكم انتوا الاثنين متفقين علي. ايه يا مبدرة يا مبدرة. عادل امس خوي اليوم يا عادل. اي والله. Oh my God اغراضي. لافا كب عليه لافا. لا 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 يا عيال يا عيال يا عيال، انا مسكين، انا عضو جديد يا شباب، المفروض يكون في يعني تضبيط. ما بلوكات. خلاص كذا. اثنين. لا طاح. من عبادي؟ ايه عبادي، ايش جابه هنا يا شباب؟ يو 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 يو. طيب. يا وسخ. سمك ما والله بسوي حركة يا عيال. لا، ال firework هذا مو ببلاش. oh my God، يبيلي انا يبيلي اطلع رخصه اليترا عادل. رخصه قيادة. وين القبر؟ اكثر واحد مات في السيرفر لحد الحين. والله عيال مت كثير. قياسي بيوم واحد. شوف شوف شوف، المنطقة هذه اللي هنا كلها العاب، اي وقت تبغى تلعب تعال هنا، فلها مليان العاب. جمعك coin. ايه، جيب معك croc coin وتعال ازرف الشباب. كم يبغى لي croc coin سبيد؟ على حسب يعني خلك طيب ان شاء الله. لك طيب. جيب معك زيادة. okay. تعال تعال، شوف عندك عاد من هنا، شوف من هناك كذا، من هناك الين هناك، هذه كلها العاب. طبعا بعدها عندك المنطقة اللي هنا كلها محلات، اغلب الاشياء قاعدة تنباع في السيرفر، ولكن في محلات كثير ما تسوت. تقدر تسوي محلات هنا تصير تاجر مخضرم. بس اهم شيء okay حلو. ال croc coin، وانت على السرقات تسرق على طول محاكم. إيه. يعني ما حد يفزع لك كيف. عملتنا في السيرفر ترى ال croc coin، ما ينفع تقول والله عملتنا ببيع هذا بشيء ثاني، لازم هذه العملة ما في غيرها. okay شكرا. اول شيء، ثاني شيء عيال السرقة حرام، ما حد يسرق. انا ما اتوقع انه في احد يسرق هنا. سرقه حرام. صح. تعال فيصل، تعال هنا، تعال. وشو؟ تعال تعال، عندنا هنا آلة تنقل، تتنقل أي مكان أنت. بسم الله الرحمن الرحيم، شو بذا؟ شو لا تذبحه. بيدي طقيت بيدي طقيت بيدي طقيت بيدي بيدي. حق السيرفر هذا. هذا خروف السيرفر؟ هذا تيس مو خروف اول شيء. صح؟ تيس. حلو، تيس. تميز. لمك تعرف تميزهم فيصل. انا اوريك في ال UHC جاي، انا اوريك. ما تقدر تدبر اغراض قوية. قاعد ملاحظ انا. ايوه اضغط، شوف عندك او صح اضغط عليها، عندك اكثر من بلوكه، اذا ضغطت على بلوكه راح تنقلك الى المكان اللي مسمى للبلوكه. في عندك بلوكه ال End، لو تروح لها في هناك اللي هو ال farm حق ال Enderman، اذا تبي تطور ولا شيء تروح هناك وتروح تطور. شوف راح ال End على طول. ايه راح farm منه ولا شو؟ farm بس تذبحهم يجيك level. nice والله يا عيال. هنا تقدر تضبط وضعك، تسوي بث مباشر، عرفت؟ تجي هنا تضبط امورك. بعد لو تبي مثلا wow. وين بعد وين؟ تعال منطقتي، تعال منطقتي. اسمع فيصل، تعال خذ هذا ال shulker، هذا صندوق لك. وش بعد لو نعطيك في backpack؟ هذه هدية عادل. فاضي يا عادل، ليش فاضي؟ لا ال shulker افضل له، ال shulker افضل له عشان تروح تجمع فيها الاغراض يا فيصل. وشوف عندك هنا سفينة، اي شيء تبغاه تعال خذه منها. عشان اقص يدك اوديك على المحاكم. هذه السفينة حقت السيرفر بعد. الحين ما دفع حقها. بجي اشوف السفينة. وله هذه السفينة يا فيصل اسكن فيها، تبي تسكن في سفينة؟ نأجر والله شكله كبير يا ولد. تبي اجر عليك والله صدق. كم؟ طبعا ما راح تسكن هنا. ادري وين؟ في اللي هناك. هناك اللي هناك. يبي انجلش يسكنني في ذي، هذا قارب ذا. عادي يا اخي، على الاقل في البداية فيصل جمع موارد، حطها هنا لين تلاقي لك منطقة. شوف تعطي ايجار عادل، انا اقول اليومية بحبتين croc coin. تصدق عشان كنت تضحكني بخليك ببلاش اسكن جنبي. حسبته مات والله. لا تطير يا ابن الحلال. يا عيال اول شيء بسويه يا شباب بطلع رخصه elytra، هذا اول شيء. ثاني شيء انا لسه والله ما قررت وين اسكن يا عيال. طيب اسمع علم متابعينك، اكتبوا لي يا عيال في الكومنتات وين يسكن، اي موقع، وين بيسكن مع واحد، علموه يا شباب. فالان يا فيصل بنخليك تسوي رحله كهفيه. راح اسوي caving؟ ايه يبغى لك موارد، انت دروعك iron. فذا dirt اصلا ذي دروع ما هي دروع، برجعها لك يا سبيد، ما اخذها من حلال عليك، حلال عليك، ما عليك نجيب غيرها. كفو والله كفو. هذه عشان اذا لقيت لك بيت تحفظ مكان بيتك. بس غير اسمها بال iron اللي تجمعه من الكهف. ودي اوريكم الهدايا اللي جتني، والله عيال حرفيا ما توقعت التضبيط راح يكون بهذا المستوى، ولكن قبل لا اوريكم ودي اشوف اذا في محل صوف ولا لا. اني استوعبت يا شباب ما عندي bed، فاحتاج صوف عشان اسوي لي bed. والله يا عيال spawn مرة جامد. طيب صوف صوف صوف، ما اتوقع. انا ما اتوقع هذا محل صوف، واضح انه محل بوشنات، وهاي طاحونه معروف، وذي ما ادري وش ذي والله. اوه صوف صوف، تعال يا حبيبي، let's go. محل الصوف تم الافتتاح، شكرا يا ريفلكس على الافتتاح، شكرا. الحين okay، هلا والله بالصوف. okay شلون اشتري يا شباب؟ اوه ريفلكس عنده الوان يا ولد، كذا الالوان. عشان يحب اللون الازرق يا عيال بشتري 3 سكات بحبة crocodile. Oh my God. Okay راح اشتري ثلاث انواع، ممكن اخذ هذا والاسود والاصفر. طيب شلون ندفع؟ شلون ندفع يا شباب؟ الو هذا البائع، نحطه هنا. لا الو يا عيال شلون ندفع يا شباب؟ لا اكتبوا لي في التعليقات. اها okay بحط الحبة crocodile هنا يا شباب. الحين يا عيال نسوي bed، ان شاء الله نقدر نسوي bed ازرق. اوه ما عندي خشب. Okay وين اقرب شجرة؟ Okay هنا في شجرة يا شباب، ودي اكسرها بس ما ودي انطرد من السيرفر. هذا مبنى عبادي يا عيال، صراحة رهيب رهيب، شكله مرة فخم. اول شيء يا حبيبي crafting، بعدين يا شباب اسوي لي axe، بكسر الشجرة ذي كلها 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 كلها. الحين اسوي لي ال bed. طيب هذا الشكل اللي اسوي ال bed، بعدين احط الصوف. لا الو شباب وين ال bed؟ معليش يا شباب، معليش. طيب هذا ال bed، bed ازرق يا حبيبي. طيب ثاني شيء خليني اوريكم الاغراض اللي جتني من الهدايا. اول شيء عندي هذه الاغراض اللي في ال inventory، بلوكة diamond وبلوكة emerald. طبعا يا عيال للحين ما سويت caving، هذه كلها بدون اي caving. بسم الله، اول shulker احمر، let's go. الله يعطي العافية. طبعا هذا speed ما خاب ظني، يا رب اني ما غلط. ضبطني يا عيال اورات على food وحبه golden apple و croc coin يا ولد، حتى elytra اعطاني amethyst. اوه كان في خشب، اعطاني stack خشب. الله يعطيك العافية سبيد، ما قصرت. وال shulker الثاني، okay ال shulker الثاني food، الله يعطي العافية فاصوليا ما قصر. طبعا يا عيال هذا تقريبا كان full تقريبا، بس يعني اكلت نصه يا شباب. وال shulker الثالث يا عيال من الاسطورة فاصوليا سمي. طبعا يا عيال فاصوليا ضبطني ب shulker كامل يا عيال fireworks عشان اقدر اطير واخذ راحتي في الطيران. الله يعطيكم العافية يا شباب. وبرضه ما ننسى وندد عبد الله، ضبطنا بفعاليه يا عيال مرة جامدة. اوسمز بعد اعطانا croc coin يا شباب. اوه وش كمية ال diamond ذي عبادي يا عيال؟ هل تفكرون فيما افكر فيه؟ والله كمية مرة كثيرة. وين اذكر عبادي مسوي زي مسبح ال diamond يا شباب. دقيقة بس وينه؟ لا انا مضيع. Okay مو بهنا. دقيقة ما في فتحة من هنا يا شباب، ممكن ادخل يعني. وله ال armor stand اقوى مني يا عيال. عندي دروع diamond وانا عندي دروع iron. طيب يا عيال ودي اوريكم المنطقة اللي راح اسكن فيها او ال biome، فهو راح يكون مختلف شوي حرفيا. يعني انا اول واحد يسكن biome زي كذا. بسم الله ال biome حقي يا شباب ثلج. طبعا انا احب الثلج، احب الشتاء، عشان كذا انا بسكن في biome ثلجي. Okay ما عليكم من ذا قعدت اسوي اختبار بس يا شباب. طبعا عندي مساحة مرة شاسعة، مساحة مرة كبيرة، يعني ممكن اعدل ذي المنطقة شوي، اضيف هنا dirt، ممكن هنا بعد اضيف dirt. ان شاء الله يكون في واحد عنده محل dirt ان شاء الله اشتري منه واضبط المنطقة ذي يا عيال عشان نبني.